السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا في الدرس الثاني ديال لا كونتابيليتي اناليتيك. وشفنا في الدرس الاول مختلف الاسماء اللي كنستعملوا في لا كونتابيليتي اناليتيك، وشفنا كذلك الفرق اللي كيتواجد ما بين لا كونتابيليتي جينيرال ولا كونتابيليتي اناليتيك من الناحية ديال لا لوا و لا فيزيون و لي ريغل و لوريزون. وتعرفنا كذلك على لي زوبجيكتيف دو لا كونتابيليتي اناليتيك واللي قلنا انهم هما 4 ديال لي زوبجيكتيف اساسيين. ودرنا واحد التطبيق بسيط باش تعرفنا على الدور ديال لا كونتابيليتي اناليتيك، كيفاش كتخلي انه تعطينا واحد الصوره جد واضحه على لي برودوي اللي عندنا، شنو هما لي برودوي اللي كيحققوا لينا الارباح وشنو هما لي برودوي اللي كيحققوا لينا الخساره ولا مارج ديال كل برودوي. في هذا الدرس الثاني غادي نشوفوا شنو هما لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك، يعني غنبداو نحددوا شنو هما لي شارج ديال لا كونتابيليتي اناليتيك. اولا كنبداو بلي شارج اللي عندنا، يعني لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال، وهادو هما لي شارج اللي كنتوفروا عليهم كمعلومات مسبقه. اولا كنقسموا هاد لي شارج لجوج ديال الانواع. النوع الاول فيهم هما لي شارج نون انكوربورابل، وغادي نشوفوهم اون ديتاي. الجزء الثاني هما لي شارج انكوربورابل. اذا الخطوه الاولى اللي كنديرو هي كناخذوا لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال كيما هما وكنقسموهم لجوج الانواع، لي شارج نون انكوربورابل و لي شارج انكوربورابل. ابري كنزيدوهم واحد النوع اخر ديال لي شارج اللي ما عندناش في لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال واللي كيتسموا بلي شارج سوبليتيف، وغادي نشوفوهم شنو كيعنيو هاد لي شارج سوبليتيف اون ديتاي. فاش كنديروا هاد التقسيم ديالنا، يعني كنقسموا لي شارج ديالنا لي شارج نون انكوربورابل و لي شارج انكوربورابل وكنزيدوا لي شارج سوبليتيف، هنا كنلقاو لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. ولي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك هما هاد جوج الانواع، لي شارج انكوربورابل و لي شارج سوبليتيف. إذن les charges de la comptabilité analytique هما les charges incorporables ou les charges supplétives. ومن بعد كنقسموا les charges de la comptabilité analytique لجوج الأنواع أخرين. النوع الأول هما les charges directes والنوع الثاني هما les charges indirectes. إذن بهكا غادي نكونوا تعرفنا على الطريقة باش كنلقاو les charges de la comptabilité analytique، واللي قلنا أولا كناخدو les charges de la comptabilité générale كنقسموهم لجوج الانواع، لي شارج نون انكوربورابل و لي شارج انكوربورابل. ابري كنزيدوهم لي شارج سوبليتيف، وهاد جوج هما اللي كنسميوهم بلي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك، واللي بدورهم كيتقسموا لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. اذا العلاقه الاولى اللي عندنا في هذا الدرس هي لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك كيساويو لي شارج دو لا كونتابيليتي جينيرال ناقص لي شارج نون انكوربورابل زائد لي شارج سوبليتيف. هاد القاعده لازم تكون مفهومه ومحفوظه لانها هي الاساس ديال لا كونتابيليتي اناليتيك، وغنبقاو نحتاجوها دائما وغنبقاو نخدموا بها بزاف. دابا غادي ندوزو ونشوفوا شنو هما لي شارج نون انكوربورابل. لي شارج نون انكوربورابل كيتقسموا لخمسه ديال الانواع. اولا عندنا لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، هذا النوع الاول من لي شارج نون انكوربورابل. لا شارج الثانيه هما لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اي بروفيزيون بور ريسك شارج. هاد الامور هادو راه كنتو شفتوهم في لا كونتابيليتي جينيرال. ابري عندنا لي شارج اللي كيجيونا من واحد ليكزيرسيس الفايت، يعني ان موان 1. ابري عندنا لي شارج نون كورونت، واخر شارج هما لي زامبون سور لي ريزولتا. اذا هادو هما خمسه ديال لي شارج اللي كنصنفوهم في لي شارج نون انكوربورابل. اذا الا عرفنا لي شارج نون انكوربورابل، فلي شارج انكوربورابل هما اي شارج من غير هاد خمسه اللي قلنا. دابا غادي نشوفوا النوع الثاني اللي هما لي شارج سوبليتيف. لي شارج سوبليتيف فيهم جوج ديال لي شارج فقط. الاول هو لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر، وهاد لا شارج فهي تيوريك، كنقولوا على انه داك الكابيتال
اللي حطينا خاصنا نربحوا عليه واحد النسبه ديال 13% او لا 9% او لا 11% مثلا. وهذا هو اللي كيتسمى لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر. لا شارج الثانيه واللي هي لا ريمونيراسيون تيوريك دو ترافاي دو ليكسبلواتون، بمعنى داك ليكسبلواتون لازم نحددوا ليه واحد الصالير معين وما نقولوش لا هو مول لونتربريز الريزولتا اللي حققت لونتربريز راه ديالو. نو، هاد الفكره خاطئه. نحددوا ليه واحد الصالير معين. نشوفوا ابليكاسيون وغنفهموا اكثر. لونتربريز انس est une entreprise individuelle بالكابيتال ديال 300,000. عندنا لا ريمونيراسيون تيوريك ديال هذا الكابيتال هو 9%، و9% راه معطيها لينا بالنسبه للعام. نردوا بالنا دائما لهاد النسبه انه في الغالب كتحط بالنسبه للعام، وحنايا لا كونطابيليتي فكنخدموها على حسب الشهر. عندنا لا ريمونيراسيون مونسيويل دو ترافاي دو ليكسبلواتون 8000 درهم. غادي نحددو لا شارج سوبليتيف. لا شارج سوبليتيف قلنا هي لا ريمونيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر. دونك شنو غادي نديرو 300,000 اللي هي الكابيتال مضروبه في 9% اللي عاطينا مقسومه على 12. علاش قسمناها على 12؟ لانه ديك 9% عاطينها لينا هذاك هو لو طو بالنسبه للعام، وحنايا باغيين بالنسبه للشهر لانه لا كونطابيليتي اناليتيك كنخدموها بالنسبه لكل شهر. وغادي نزيدوها 8000 درهم ديالاش ديال لا ريمونيراسيون مونسيويل. اذا لا شارج سوبليتيف غتساوي 10250. نشوفوا النوع الرابع من لي شارج واللي هما لي شارج ديريكت. لي شارج ديريكت هما لي شارج اللي كندخلوهم ديريكتومون في لي كالكول ديالنا من غير ما نديرو ليهم واحد الكالكول بريالابل. من الامثله ديال لي شارج ديريكت عندنا لي زاشا دو ماتيير بروميير، يعني هاد لا شارج كتدخل لينا ديريكتومون في لا شارج ديال البرودوي. من لي شارج اللي كيكون عندنا تابعين لي شارج ديريكت هما لي شارج دو مان دوفر ديريكت، يعني اليد العامله. وهاد جوج ديال لي شارج هما اللي كنلقاو في اغلب التمارين اللي كيدخلوا في لي شارج ديريكت، واللي هما اشا دو la matière première ou les charges de la main d'œuvre directe. Après, عندنا les charges indirectes. و les charges indirectes هما دوك les charges اللي كيدخلوا في التكلفة ديال البرودوي ولكن ما كيدخلوش بواحد الشكل اللي هو ديريكت. من بين les charges indirectes اللي كنلقاو عندنا les autres charges externes, les impôts et taxes, les dotations d'exploitation ou la partie من les charges de personnel. وعندنا كذلك les charges financières. إذن هادو هما les charges indirectes. دابا غادي نشوفو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت واللي هو طابلو جد مهم وتقريبا في اي تمرين الا وغادي نخدمو به في هاد لا ميثود ديكو كومبلي وكذلك في لي ميثود الاخرين بحال لامبليتاسيون راسيونيل. اذا هاد الطابلو هذا راه جد مهم اننا نفهموه لانه كنبقاو نخدمو به تقريبا في جميع التمارين. اولا كنديرو لي شارج انديريكت، ابري عندنا توتال، من بعد كنقسمو الطابلو ديالنا لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول كيتسمى سيكسيون اوكسيليير واللي كيعني انه في هاد السيكسيون كنلقاو لي سونتر داكتيفيتي اللي كيخدموا لصالح السيكسيون برينسيبال، لكن لي شارج ديال هاد السيكسيون اوكسيليير ما داخلينش ديريكتومون فليكو. ابري عندنا سيكسيون برينسيبال اللي مقسم كذلك لي سونتر داكتيفيتي واللي لي شارج ديالهم كيدخلوا ديريكتومون فليكو. ابري قلنا كل سيكسيون كتقسم لي سونتر داكتيفيتي، وفي سيكسيون اوكسيليير كنلقاو فيها مثلا entretien و administration، هادو فقط امثله. وفي سيكسيون برينسيبال حتى هو كيتقسم لي سونتر داكتيفيتي واللي كنلقاو فيه لابروفيزيونمون و لاتوليي و ديستريبيسيون. وهاد لي سونتر داكتيفيتي راه كيتعطاوك في التمرين محددين. ابري كيكون عندنا طوطو بريمير واللي هما لي شارج انديريكت اللي غادي نقسموهم على لي سيكسيون اوكسيليير وعلى سيكسيون برينسيبال. وعندنا مثال
ديال كل سونتر داكتيفيتي. مثلا في لونتروتيان عطينا هو 99000، لادمينستراسيون 480000، لابروفيزيونمون 220000، لاتولي 270000 والديستريبيسيون 70000. والتوتال ديالهم كنديروه في الخانه ديال التوتال اللي هو 1,139,000. ابخي كناخذوا لي زيليمون اللي عندنا في سيكسيون اوكسيليير، اولا اللي هما لونتروتيان والادمينستراسيون كنحطوهم في الجانب ديال الطابلو. وهاد جوج ديال لي زيليمون اللي كيكونوا عندنا في سيكسيون اوكسيليير كنقسموهم على حسب لي كلي دو ريبارتيسيون. هادشي كيعني انه لونتروتيان 20% ديالو كتمشي لادمينستراسيون، و30% ديال لونتروتيان كتمشي لابروفيزيونمون، و20% ديال لا شارج ديال لونتروتيان كتمشي لاتولي، و30% كتمشي للديستريبيسيون. كذلك بالنسبه للادمينستراسيون 10% كتمشي لونتروتيان، و40% كتمشي لابروفيزيونمون، و40% كذلك كتمشي لاتولي، و10% كتمشي للديستريبيسيون. وانه دائما لازم يكون عندنا توتال ديال هاد النسب خاص يكون كيساوي 100%. دائما في كل سطر خاص تكون عندنا 100%. الا حسبنا هنا 10 زائد 40 هي 50، زائد 40 هي 90، على 10 هي 100. وكذلك بالنسبه للونتروتيان. ليطاب اللي كنديرو من بعد هو كنحددوا القيمه ديال لونتروتيان وديال لادمينستراسيون. كنديرو انه لونتروتيان كيساوي 99,000 زائد 10% ديال لادمينستراسيون. وكنديرو لادمينستراسيون كيساوي 480,000 زائد 20% ديال لونتروتيان. اذا كتكون عندنا هاد المعادله اللي فيها لونتروتيان كيساوي 99,000 زائد 10% ديال لادمينستراسيون، ولادمينستراسيون كتساوي 480,000 زائد 20% ديال لونتروتيان. ابخي كنعوضوا في واحد المعادله، يعني كنلاحظوا على انه في المعادله الاولى عندنا جوج ديال المجاهيل، عندنا لونتروتيان وعندنا لادمينستراسيون، وفي المعادله الثانيه حتى هي كذلك عندنا لادمينستراسيون وعندنا لونتروتيان. اذا غادي نحلوا المعادله ديالنا الى عوضنا في واحد المجهول. غادي نديروا لونتروتيان كيساوي 99,000 زائد 10%، يعني هاد لابارتي عامل هاد 10% غادي تكون عامل لادمينستراسيون. لادمينستراسيون هي هادي، لادمينستراسيون كتساوي هاد الجزء هذا 480 زائد 20% ديال لونتروتيان. يعني هاد الجزء هذا خديناه وحطيناه هنا، يعني عوضنا به لادمينستراسيون. كنحاول نجزء بزاف لانه كيكونوا الناس اللي من قبل كانوا دايرين الليطر في الليسي، يعني ما كيكونش كتكون عندهم صعوبه انهم يحسبوا بحال هاد لي كالكولادو. ولكن غادي نمشيو ايطاب بار ايطاب باش كلشي يفهم. يعني الناس اللي كيخدموا المات مزيان يصبروا علينا باش، لانه هاد الطريقه هادي تبقاو تحتاجوها دائما كاع في لي زيكزيرسيس ديالكم. كتكون هاد لا ميثود هادي انهم تخرجوا القيمه ديال الامور اللي كيكونوا عندنا في سيكسيون اوكسيليير. نكملوا. يعني دابا غادي نديروا التبسيط. عندنا 99,000 هي هادي، 48,000 منين جبناها درنا 10% نضربها في 480,000، يعني 48,000. وغادي نديروا 10% مضروبه في 20% ديال لونتروتيان غتعطينا 0.02 اونتروتيان. ابخي غادي نجمعوا. عندنا 99,000 زائد 48,000 هي 147 زائد 0.02 اونتروتيان. عندنا اونتروتيان هو هذا، وهاد 0.02 رديناها للطرف الثاني. هادشي علاش بدلنا ليها الاشاره ولات 0.02 واللي كتساوي 147,000. ابخي اشنو غتولي عندنا؟ تولي عندنا 0.98، يعني 0.02 زائد 1 اونتروتيان كتساوي 0.98 اونتروتيان اللي كتساوي 147,000. ابخي غنلقاو بلي انه لونتروتيان كتساوي 147,000 مقسومه في 0.98، واللي غتعطينا على انه لونتروتيان كتساوي 150,000. يعني دابا لقينا القيمه ديال لونتروتيان. ابخي غنمشيو وغنعوضوا 150,000 ديال لونتروتيان في المعادله الثانيه. يعني غتكون عندنا لادمينستراسيون
كتساوي 480,000 زائد 20% ديال لونتروتيان اللي هي 150,000. إذن لادمينستراسيون كتساوي 510,000 درهم، وبهكا غادي نكونوا لقينا القيمة ديال لونتروتيان اللي هي 150,000، وكنديروها في الطابلو ديالنا بناقص بالإشارة ديال ناقص 150,000، وبالنسبة لادمينستراسيون غنديرو ناقص 510,000 درهم. إذن لحد الآن تعرفنا على الطريقة باش كنحسبو لي زيليمون اللي كيكونوا عندنا في سيكسيون اوكسيليير. ابري غنكملوا الطابلو ديالنا وغادي نقسموا هاد لي مونطون اللي لقينا على حسب لي كلي دو ريبارتيسيون. بالنسبه للادمينستراسيون كنلاحظوا على انه في الطابلو الاول عندنا فيها 20%. كيفاش كنديروا ليها؟ غنديروا هاد 150% مضروبه في 20%، واللي غادي تعطينا 30,000 درهم. بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 30%، إذا 150,000 مضروبة في 30% غتعطينا 45,000. بالنسبة لاتولي عندنا 20%، إذا غتكون عندنا 150,000 مضروبة في 20% هي 30,000. وبالنسبة للديستريبيسيون عطينا الكلي دو ريبارتيسيون هي 30%، إذا 150,000 مضروبة في 30% واللي كتعطينا 45,000. بالنسبة للادمينستراسيون عندنا هو 510، وعندنا في لونتروتيان هنايا انه لونتروتيان كيمثل لينا 10%، اذا غنديرو 510,000 مضروبه في 10% واللي كتساوي 51,000. بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 40، اذا غنديرو 40 مضروبه في 510,000 واللي غتعطينا 204,000. بالنسبه لاتوليي عندنا 40,000 40%، يعني غنديرو 40% مضروبه في 510,000 اللي كتساوي 204. وبالنسبه للديستريبيسيون عندنا 10%، اذا غيكون عندنا هو 51,000. ومن بعد كنجمعوا لي طوطو سكوندير. كيفاش كنديروا؟ غادي نديروا بالنسبه لابروفيزيونمون 220,000 زائد 45,000 زائد 204,000 واللي كتعطينا 469,000. بالنسبة لاتولي كذلك غنديرو 270,000 زائد 30,000 زائد 204 اللي كتعطينا 504,000. بالنسبة للديستريبيسيون غنديرو 70,000 زائد 45,000 زائد 51,000 واللي كتعطينا 166,000. وباش نتأكدوا على أنه الطابلو ديالنا صحيح لازم يكون عندنا المجموع ديال لي طوطو سكوندير في سيكسيون برينسيبال كيتساوى مع المونطون اللي عندنا في لي طوطو بريمير و لي طوطو سكوندير. يعني إلا درنا 469,000 زائد 504,000 زائد 166,000 كتساوي لنا 1,139,000. إذن هذه هي الإشارة الأولى اللي خاص لازم تكون عندنا في الطابلو ديالنا باش نتأكدوا على أنه الطابلو ديالنا راه صحيح، يعني ما درناش شي خطأ، لأنه في هذا الطابلو هذا قلنا راه هو أساسي. إلا كان فيه شي خطأ فجل لي كالكول اللي غيجيونا من بعد كلهم غيكون فيهم خطأ. وبهكا غنكونوا تعرفنا على طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، مناش كيتكون ولي زيتاب اللي كنديرو باش نحسبوه، ويعني تلقاو لي طوطو سكوندير. وهذا هو الجزء المهم عندنا في هذا الطابلو، يعني نوصلو نحسبو لي طوطو سكوندير. في لا فيديو الماجيه ان شاء الله غادي نشوفو الجزء الثاني من هذا الطابلو هذا نكملوه ونتعرفوا على المفهوم ديال لونيتي دوفر. اي سؤال او لا اي استفسار في هذا الجزء هذا خليوه لي في لي كومونتير وغادي نجاوبكم عليه ان شاء الله. شكرا لكم.